خارج للزنقه في مدينتك، بان لك شي واحد كيشطح، وكاين كيشطح نيت، فهمتيني، داخل في الدور، تقدر تضحك وتقول راه ناشط مع راسو، فهمتيني، ضارب شي لعيبة وغادي تكمل نهارك عادي ما طاري والو. ولكن تخيل الا داك الشخص بقى كيشطح ساعه، ساعتين، نهار، يومين، تبدا لحمو كيتقطع ورجليه كيسيروا بالدم وهو كيبكي. مرحبا بك في الطاعون ديال الرقص، ولا كيف كنسميوه the dancing plague، اغرب وباء نفسي ضرب البشريه. بحال الحلقة اللي دوينا فيها على طاعون ديال الضحك، كلشي بدا في واحد النهار الصيف 1518 في مدينة ستراسبورغ الفرنسيه. الناس اللي كيتفرجوا في Ligue 1 راه غادي يعرفوا المدينه. واحد السيدة سميتها فراو تروفي خرجت للزنقه وبدات كتشطح بلا موسيقى بلا مناسبه، غا هكاك. الناس صحاب ليهم غير عجبها الحال، ولكن تروفي بقات كتشطح ل6 ايام متابعه. المئات ديال الناس تعادوا بهذيك الشطيح، زناقي عمرو بنادم كيتنفض وكيتمايل بحال الا راكبهم شي جن. هنا وقع واحد الغلط تاريخي. الاطباء ديال زمان قالوا هاد الناس عندهم دم سخون وخصهم يشطحوا كشر باش يبردوا، زعما باش تدوز الحالة وصافي. تخيل بناو لهم منصات وجابوا لهم طباله والغياطه وبداو يشجعوهم على الشطيح. النتيجة شناهي؟ كارثه. الناس بداو كيموتوا بالسكتات القلبية والارهاق والنزيف، العشرات كيطيحوا جثث هامدة ومازال كيترعدوا ومازال فيهم الحالة كيف كنقولوا. ولكن الصدمة هي ان هادشي ما وقعش غير مرة واحدة. الا رجعنا للتاريخ غنلقاو بلي الهوس ديال الشطيح وقع في المانيا، في هولندا، وحتى في طاليان. 1374 الالاف ديال الناس طحوا في زناقي ديال اخن حتى غيبوا. وكيف دوينا ديك المرة حتى الوباء ديال الضحك اللي وقع في طنزانيا. العلماء دابا كيقولوا بلي هادشي ماشي سحر ولا جن، بل هو مرض نفسي. كيف دوينا عليه ديك النهار ال mass hysteria، فاش كيوصل الضغط النفسي والجوع والخوف لواحد الدرجة خيالية، الدماغ كيدير بحال court-circuit، بحال فاش كطيح لكم المكانة في الدار فاش كتقطع الضوء. تفضل دوره شعر عميت لي كيف عميت، كيهرب من الواقع لواحد الحالة ديال ال transe اللي كتعادي كاع الناس دايرين به. enfin كنقولوا الطاعون ديال الشطيح كيبين لينا شحال العقل البشري يقدر يكون هش وهشاشته معدية جدا. حنا كنصحابوا راسنا مسيطرين على التصرفات ديالنا، ولكن الحقيقة هي اننا قطيع كيتاثر ببعضياته لدرجة الموت. وقول لي واش عمرك كنتي في وسط جوقه وحسيتي براسك كدير شي حاجة غير حيت كلشي كيديرها؟ ورد بالك الا شداتك العدوى راه الحال ما يشاور.